كيف قدرتي تخلي هيك وحدة تفرقنا بوجا؟ خليها بالصندوق. لوين راح السائق؟ شو يا حلوة؟ خبرينا لوين رايحة لحالك اليوم؟ شو رأيك تتسلي معنا شوي؟ صدقيني ما راح نضايقك. بعد من هون، اوعك تقرب مني والا رح اضربك واذيك. روحوا من هون احسن لكم، روحوا. انت اللي خليتيني احبها لكريشنا بوري، ها؟ يلا يا حلوة خليكي معنا لا تخجلي. مبين عليك قوية. اوعكم تقربوا، ما بتعرفوا اني بكون مرته لنارين فياس؟ إذا عرف شو عم تسووا ما رح يرحمكم أبداً. وين زوجك؟ نارين فياس. كأني سمعت اسمي. تعال هون. روحوا يا شباب، يلا بسرعة. السيارة على هداك الطرف. ما بيهون عليك تتركني أوقع بهيك مشكلة، مزبوط؟ وقت هن تكاتروا علي انت اجيت وساعدتني مثل الرجل الخارق تبع الأفلام. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.